وين شيامنا ويننا، وين عصير الهنا، لنتي راغبة مثلنا، فكي مكتب الحرية. لا ماشي محبة وفا، قلتي لي وقول الشفا، والحد لهنا يا كفى، لا عاد توقع القضية. وانا مقتنع بالجواب، منش لسن ولا كتاب، يكفيني بحبش عذاب، يا الحب وبه الغالية. حبيتش وانا معرفش، لا ذا الحن وانا في يدش، والله يشهد اني معش، ماشي بالوفا يوميه، والله مطلع بي وبش. حبيتش ولي ظن بش، وانتي معرفش نيتش، الله يعلم الخافية. الله من خدع يخدعه، في راسه وفي موقعه، لازم ما ينال مصرعه، لانه خان في السرية. يلا خسره كل شي، لا تصبح عليه العشي، لانه في الهوى مرتشي، والصناره الطافية. والله الكفل والضمين، اني بالامانه امين، وامشي بالوفاء للحسين، ولا الشوم بالشاطئه. طبعي هكذا دائما، في الخارج وبرض اليمن، لو وفيت بغلى ثمن، ما فلت للإنسانية، لأن القبيلة رتبتي، والإنسانية رايتي، والمعروف من عادتي، وأهل العرف متخاوية، وخار ما ورد والسلام، لش وخار ما ورد والسلام، لش ومش بكل احترام، وارجوش الجواب التمام، يا الدكتورة الراقية. للآن ال3 سنين سرت والكبد في حنين، وانا من فراقش حزين، وعيوني علي صاحية، من اجلش نسيت كل مال، والبيت والمرأة والعيال، واعلنت لاجلش الانفصال، ومن الواسطة دارية.